انا في شراج جوني مور انا باش ندير 10 هضرنا في ماش هنايا ادي الكاربيون انا باخذ شراج هذا بس الغمودي داكشي ديالها هذا بوتي غير ضرني يعطيك معاك مدام Docteur Neymar, directeur des activités médicales et paramédicales du CHU de Tizi Ouzou. La situation qui nous donne, la situation serhave qui est guinéen, la wanagien du CHU de Tizi Ouzou, et la qazan medden باللي le communiqué de نخمر اللي رياض اللي دواسا ديجا ندي موضان يعني اللي يون السيرفيس نظام 22 موضان سي السيرفيس نورولوجي دي بلوى دونك مالين كي تقصد 200 إلى 300 ايموضان دكواس تفض اوسبيتاليزي 20 أو 30 داين وريق بالعقل اطاس ايموضان يقلان توسبيتاليزي تقرا 20 أو 30 مرض توسبيتاليزي وإذا تروحون لا كونسلطاسيون كوفيد هي 200 أو 300 ايواس الوغ كان ثورا لان 367 ايموضان داكي دي سي اش غير ندير كذا بلوى نسعى 15 لي سيرفيس ان اللي ذي الكوفيد ديك السنه ذي بلوى ماذا كيني دونك 15 لي سيرفيس يقلين كوفيد ان قالونا هكذا اللي قال الكومينيكيني ذواسا درنا اللي اون سيرفيس دو نورولوجي ذي بلوى الوغ لو فاريون دلتا يا كيني il est très contagieux ينتظ سكواروان سنمغاولا يانا سكي ديفيرون سي كو تاكيني وقبل تسونغاشون زمرت تسقضيوها دونك تفقدر بلي تهلكت سي بور سا الا نطاس بويد اكس سنطادن بلا ما فقن يانا طاس موضان يقلان رنو غورس تيك تاكيني ماشي تيقدنا عدان تنعدان ذي مغارن نقار إلى جن حذر ذي مغارن كون وين مازال يكون مزيت تجهدم ميثورا ويخدم على الخلاف ديالهم قران ناظم شطوح ولا نموت 40 سنه 26 سنه 30 سنه دونك ولاش اون ترونش داج دو بريديليكسيون كوفيد غيني اي نعم داني الخلاف ديال ثاكيني هكذا تقالني يعدان تيك تاكيني وكيموضان إن هوسبيتاليزي حواجن الأكسجين الكل حواجن الأكسجين دونك مايلان 367 موضان كيني 360 كين هذا يحوجن الأكسجين هذا كنا نتحوجي 9 مليلتر بار جو 9 مليلتر دأكسجين بار جو الأكسجين كيني يتسيلي ذي لي سيترن وناد تساوين لابروفيزيونمون بار كاميون سيترن ديريكتومون على سيترن دونك ما يفكوينا يعني تساوينا راه والسنه كيني وتصحنا راه 9 مليلتر يواس
صحنا 400 300. دونك كاين كنادي يقولون تكمل 6 قراثين ناقص لي زوبيو دوكسيجين. الى قصر المدن باللي لوبي دوكسيجين يتسطف يسيرفيس 20 دقائق. دونك مع لي ساعات 15 لي سيرفيس من كل سيرفيس الى قصتاويض كل 20 دقائق انوبو تاعكم مقرنا في خدم لنا. او باساج سنينير تنميرت نون هني ديفدن يذنا ومعاك ذو مضين خطر ذا مضين اذا مزوارو صوت ناس الاكسجين الى قد زر مدن باللي نتعاوز يض كامل اكني نتعسى الاكسجين الماديه سي كوميا سي الجزائر اكني خدمنا هاد الصوبن السوضن صاموضين وكيني يعني يا لا سدفض اون ايكيب تعسى الاكسجين كيني عاوزنا رمض الصباح بلا ثاكوني لان واذا غيتعاون ذاني سنينا ثنميرت نون فدن الجهه صوضنا الاكسجين كيني سي الجزائر يولي هنا سنينا ادخلونا يثمغريوين الجنازات بون لانت الجنازات لا معنى يفو ريسبكتي لي ميزور باريير ادخلونا كي لي ميم لي ريونيون دو فامي يفو ايفيتي اتايت عاشور دونك زردات نير كلي فو ميو ايفيتي نانيد الصباحاكي 3 مغراك يوث انت دارت سي با بوسيبل الوقت ما كي تولي شويه لنا الكل ميم وانا راح نعرف مغرا دونك ولاش الحياه خاص يعرضك ديون وتروحوا يرا النافذ وثيد نيني سي توجور يفو توجور ريسبكتي لي ميزور باريير النافذ ثرذا يفسن يرثيك ذا تزمير الصابون نعمل نفس الجل هيدرو الكوليك اتر التكمامت ان بعض الشك وياض وموان متر بويغاراون فوالا يفو خاطر العباد شغل ما كني كي كنت عندنا لا دوزيام فاك فراني طفل دوكامان داين سي بون نضي تروح على غفله ماشي على غفله نتراجعت يرنا لا بيريود ني ونحبس راه والو وما كي قلنا سي لا رودوندونس نثيد نتعاود ثيد غروات ورعاد ينفيرسي الهلاك كيني ما يقول ديون ذا موضين سيكو ورعاد يفيروك الهلاك كيني دونك ترى يوليهن نهضر بلا شي غادخرنو كلي لي روغروبمون كيني يفون ريسبكتي لي ميزور باريير هادي فكر بي الشفاء يموضان هذا رحم ربي وذي يموتن افوذ ام قراني خدمنا كن السبيطار كن مالان السبيطار كن مالان يقفدنا ساموضين ان سنيني ثان ميرتي وذا شكربو ذا يتعاونن ان شاء الله تروح الشده كاين ماشي سوا الطبان غير خدام من السبيطار وين كي سون le seul rempart contre la contamination, contre le virus, mais là les associations, là تسقوما توثرين لقد قلت ما نسد وزار ما شفتي قلت مثلا زواروث عندها تسقوما توثرين قال دوكي ما نسن les associations قال ديما نسن اميك il y a eu cet élan de solidarité غير عقلنا كلنا توثرين سكي دينا وكان نخمكني au moins غادي ينقص الشطوح اون فا كاسي الشطوح لا شين دو ترانسميسيون يا غينيا انا المدينه الكونفينمون دي 15 يوم باش ديفان ماشي قوساني مزوره كان ديفان دونك يفو كون تيان الى الغاشين يدوا فير اتونسيون باش كاين ان شاء الله نسلك بخير وعلى خير. لا فاكسيناسيون لا فاكسيناسيون ثلاث توالي من قال وسني مزوره لو كوكروها في لا فاكسيناسيون ميثورا اطاس تقلبنا في لي فاكسان مع تو لي سونتر دو فاكسيناسيون في 8 صباحنا 9 الصباح حتى في 300 يقمر كنا هذا الفاكسينين ذين لها. L'oxygène
Docteur Arab Saïd, shérif, médecin anesthésiste réanimateur au niveau de CHU Tizi Ouzou, unité de CCI. Bon, la situation à Kiswalem, c'est une situation très grave, je dirais même dépassée, vu le flux de malades qui arrivent au CHU de Tizi Ouzou. Donc, si le nombre de malades est dans une unité de temps bien définie. Donc, ماشي ماكدا سنة 10 يموضنا دي ساعة، ماكدا اللي سنة 50 دي ساعة. دونك إلا قاس نتقابلوا عطاس الحوايج لاق البيرسونيل، لاق لي مويان، لاق ليسباس، نومبر دو لي. دونك نشتكي كلي قال انت مسلتقيت صعب ماشي ما مش ديري ما عطاس. لا سيتوياسيون كيف توالم عطاس لي سيرفيس يقلدين وغالين كوفيد وخدمنا راه خدم نسن كوني اذا كي نخدم لا شيروجي بوراشي مشطح اثاثا كي نبود لي كوفيد داكي ذي مثلا المقرن لي زادولت ا ليماج دو تو لي سيرفيس نظام دونك نصاوض عندها نلدي عطاس اوليا نخدم النظام نظام نراث ندي الطرف يوكن كون برين اون شارج الموضوع كي نظام l'oxygène les problèmes, il y a des coupures d'oxygène, c'est une situation très difficile. C'est à cause qu'on est dépassé par le nombre de malades. On arrive quand même à rattraper le temps de temps en temps, mais on est d'énerve. L'épuisement et la concentration du personnel de la santé rend la tâche de plus en plus difficile. Le personnel un tout petit peu est surmené. شبار بلي ما جا كيفي نهضر كلي ما كيتهضر عن كيني نهضر بلي كوليك نينو اوني دينا بلي سيلي ما سوفيزون باش تديني الغاشي ولا شي شاون نديرو نيكو نشتاقي باش تزرم بلي ماشي كان الهلاك كي لا مي الهلاك كي تساوي ترويح دونك اترافير نو نكونوي اترافير اكو لي زوتر ميديا كو سوا اورال اكريت ou même filmé ou en image بلي اي مثلا اللي حاله يجزمر نغتسلك دي غير من وين دخام ذا قدرات قدرم les mesures de distanciation sociale, de port de bavette et surtout lavage des mains نشتاقي كلين اغيعوني نعدي ثاقي وما الفاكسان اثنخدم اساقي مازال شرا بوسان باش اديف كي لي ريزولطايز دونك ثورا كياكي قيمه ديك خام قدرت اين كي لاقات نسواتي سوا خدم سوا شاكان ساعه الكوراج اللي نكوني باش نقافي مدام هذا ديالي أنا إن شاء الله
سوي الحوار. من قال يا